واش ايت منا شعل التلفازه ولا باقي؟ زوينة هذه. لا، راه شعل التلفازه ايت منا اليوم، شعل التلفاز اليوم، شعل التلفازه، غتبقى شاعله هاد السيمانه، راه شاعل اليوم. راه كاين هذاك بايغو هذاك ديال بوليفيا، يمكن صافي راه سيناو معاه ولا غيسينيو معاه. بوفال نهار الاربع يجلسوا مع بوفال ويقادوا معاه. ومن بعد الزمراوي راه مشى الاعارة المصري بورسعيدي. الزمراوي كان جاب شي 500 مليون. وايت منا après كان هضر مع شباب محمديه ورجعوها غير 200 مليون. من بعد داروا قراءة ال contrat ورجعوها ب 200 مليون، وهو دابا راه prêté ب 200 مليون. بيدرينو مشى للامارات، اونزو مشى لمكناس، مطيع كانت اسفي كتسال شي 150 مليون للوداد، وقادوا الامور بيناتهم وداك الشيء، ما بقاو كيتسالوا والو، مشى مطيع الاسفي. وباقي التلفازه شاعله، ثلاثة ولا اربعة اللعابه اللي غيمشيو في هذا الاسبوع هذا. كاين اللي غيتباع وكاين اللي غادي يتبريطا، mais التلفازه شاعله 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 اليوم مع البوليفي وبوفال، وجاية جاية الامور.